واحد منصور، اذا مو بيتك بالمربع الرئاسي وسيارتك الجي اللون الما مطروق مرجوعه. والله صدق؟ او خليها ببالك، كل 3 ايام سفره، والايام الباقية نقضيها بالشركة مالتي. صدق حبيبي؟ ترى كلش هواية كل 3 ايام سفره. لا يابا، تدرين لو ما الشركة بغداد ما خليتي تشوفينها. اي فدوة، زين شوكت راح تجي تخطبني؟ ها؟ حبيبي مو خطوبة راح اسويها، مظاهرات ببابكم، بس صبري لي يا روح روحي. ماشي يلا، ترى انا كلش متشوقة انه شوكت تجي تخطبني واعيش وياك هذا الدلال. بس ثواني اجاوب. يا ابو حسين وين 25؟ صدق كذب، صار لي 3 اشهر يومية، باكر وباكر باكر وباكر، ورطت دايم تكستاني. سهلة سهلة اخوي، صدق كذب، اليوم اجزعك شده ومشي بيها وضعك. اخوك يمك ولا شيل هم. يلا بعدين انا خابرك بالليل، يلا bye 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 bye. ابو عليو اخوي داعت امك، محتاج 5000 متوعده صاحبتي وبطيم. هو انت قضيت حياتك بس تطلب. هاك هاي 5 5 وتفوض؟ هذا واحد من جماعته خطيه محتاج، وقلت له تبشر.